قوية بالفرنسي، أنا بعجبكم. ممتاز. جلال بيعرف أنا بحب هالغنية. عجبك الدي جي؟ قوي كتير. وبعدين كل ما اخذ خطوة ارجع اتنين، العمر بيجري سابق السنين، الشاب لكن من جوه عجوز، عندي جناحات بس محبوس، مجروح بنزف طموح، بدمي بكتب كلامي وبوح، بسرح بتخيل بروح، بغني تردي فيا الروح، يمكن ده مش مكاني والزمن ده مش زماني. Okay هدول استغنيت عنهم لفترة بس ما قدرت، رجعت لهم لأنه كثير بحبهم. أنا نجمي بس ما فيش سما، عندي جناحات بس ما فيش هوا. أنا نجمي بس ما فيش هوا. أنا نجمي بس ما فيش سما، جناحات بس ما فيش هوا. Okay. انت عملتي شعرك؟ بال Dyson Airwrap؟